غنوا معايا. يا ولدي تعمل؟ سامحني، فجعتني يا حسونة. نهارك زين، يظل فلتك شوية. شوية؟ ما يصيرش يا حسونة، معومة معومة. يا حياة، حياة. شبيك هكا؟ تضحك من صباح ربي، تبدا المصايب هبط على راسي. اسمع نقول لك، راهو انت وخوك ياسر عليا. بسم الله العظيم الرحمن الرحيم، اش عملنا لك؟ تشبيك يا اخي؟ شبيني؟ نحب نرقد في الدار هذيا، نحب نرقد من صباح وانت بالماكينه تك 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 تك. يكمل سيدي خوك بالكاوتشو يخسرني ويشللني، يسخيب روحه ويجنن سيد الوالد. لا عاد سي حسونه، اسمع، انت هالايامات راهو ماكش normal يا اخي، وليت تلكش على كل شيء، حتى الماكينة ولات مقلقتك توا، en plus الحس بعيد عليك. بعيد عليه؟ بعيد في الرابطة انا يا بنتي، التكتيك ولا يضربني في راسي انا. انت اش تحب توا؟ شنو نحب؟ نحب نرقد، نحب نرتاح، نحب نشبع بالنوم، صعيبة هذه؟ تفضل سي حسونه، هاني بطلت. توا كي تجي المراة نقول لها سامحني مدام، روبتك ما حضرتها لكش على خاطر سي راجلي يتقلق من تكتيك الماكينة. يا حسونة، حسونة، يرحم بيك، نقولش عندك مريول خلع فوم اللي متبل؟ مريول خلع هكا هو، ما تحبش حاجة اخرى؟ يا ودي ورحمة بويا زايد معك، ما يسالش. زيد زوزين قلوصة على خاطر اللي عندي انا تهري وما عادش فيه ما يترفع، وين موسى بالفوخ هيك. ابعد ابعد يا حياة، يا حياة، normal هذا اخوك هكا مع العباد الكل ولا كان معايا انا؟